كما قلت لك، مادام فات دخلت هذه النية السيئة في le couple. السؤال انا انت طرحتي لي سؤال، انا اللي نطرح السؤال في راسي. عندك حل انه ترجعي بنتك لباباها، وانا ما ننصحكش، لانه الانسان اللي وعدك بحاجة ياك وكان معك في حاجة وغير تزوجتي دار عليك، هذا ما يستاهلش تضحي ببنتك على جالو الصراحه، فهمتي؟ وبنتك كي تبعتيها عند بابا راح تقعد لها عقده طول حياتها، وش ما درتي لها ما راحش تقدر تسامحك، parce que راح تقول لك ماما انت على جال حياتك سمحتي فيا وانا صغيرة ورجعتيني لبابا. هذه من الجهة الاولى. فرضا انه انت مثلا تقدري تفرضي رايك وما تبعتيش بنتك لباباها وهو يعاود يرضى، وش راح يضمن لك، لانه هذه حياة طفله راح تكبر، وش راح يضمن لك انه يعاملها مليح قدام عينك ولا مور عينك؟ فهمتي؟